في problem بدنا نفرق بين البروبلم والكوز اوف ذا بروبلم والسوليوشن. اوكي بتغير علينا بالمانجمنت البروبلم من لما انولدت الاورجنايزيشن فيها بروبلم منها كوزز في سوليوشن. احنا بالاي تي شو قاعدين نساوي؟ قاعدين نوفر نيو سوليوشن. النيو سوليوشن قاعد بتعطيك الاورجنايزيشن something new. اوكي فمرات بسالك عن الاولد سوليوشنز ومرات بسالك عن النيو سوليوشن. فهون عندنا احدى الكومن بروبلمز في المؤسسات اللي هي ممكن يصير عندنا shortages، ممكن يكون عندنا excessive storage او inventory. اوكي بالحالتين عندنا خساره. بالshortage you are losing opportunity for sale، وبالاكسسيف storage عندك بضاعه باخذ سبيس تدفع حق السبيس، بالاضافه انه راس مال مجمد. الكوز تبع البروبلمز هاي الكوزز نوعين، ممكن تيجي منك bad decisions منك، ممكن تيجي bad circumstances. صح؟ decisions منك انك انت اصلا مش عارف الماركت ديماند، فبتصير لما تطلب بضاعه تطلب اما بضاعه اقل من الديماند او بضاعه اكثر من الديماند، فبتقع بهالمشكلتين هول. ممكن انت تكون accurate وفعلا حاسب الديماند تطلب صح. شو اللي بصير في surge in demand unexpected surge of demand نتيجة ظروف سياسية، ظروف اقتصادية، ظروف جغرافية، صار زلزال الى اخره، بصير في surge in demand. اوكي هاي مش بايدك. بجوز يصير في late shipment، انت طلبت الاوردر مظبوط وقلت له جيب لي اياه بشهر 10 لانه على بداية الشتوية، جاب لك اياه بنص الشتوية، كمان ما استفدت. اوكي الان عشان نتخطى هاي المشاكل شو كانت الاولد سوليوشن؟ سيفتي ستوك، كان يخزنوا البضاعة عشان يقدروا يصير معهم فليكسبيليتي. شو المشكلة بتخزين البضاعة؟ كوست. تمام. لما انت تخزن سواء لما تطلع السبلاي تشين input processing output input processing output input processing output. كل مؤسسة نفس الموديل. يعني هاي المؤسسة اللي هي سبلاير لهي المؤسسة مشان ما تضيع على نفسها فرصة بيع لما الكاستمر يطلب منها، شو بدها تعمل؟ بتعمل ستورج للاوتبوت، تخزن. بمعنى انها ما بتنتج يوم بيوم، لا بتخزن زيادة، بحيث مجرد ما اجى زبون قال بدي 1000 قطعة بقول له جاهزين هسه بنحملهم وبدي لك اياهم. غير عن انه طيب ماشي بنجهز لك اياهم، بنجهز لك اياهم معناته مش موجودين بالاوتبوت، بدي ابدا اخذ من الانبوت واعملهم بروسيسنج وانتج طلبيتك واودي لك اياها. هذا صار في تايم، صح؟ هذا الكاستمر مستعجل على البضاعة، اذا انت قلت له بدي اسبوع تاسلمك شو بيساوي؟ بروح على نفس الدرجة على واحد رايبل ثاني عنده البضاعة وبقول هسه بسلمك. فشو بيساوي؟ بقول لا هسه بروح على الرايبل. فشو صار؟ اورجنايزيشن ايه؟ خسرت كاستمر او خسرت فرصة السيل. فمشان ما يصير معه هيك شو بيساوي؟ بروح بنتج اوتبوت وبحطه عشان يكون جاهز. وين المشكلة الآن؟ إنه هاي البضاعة اللي أنتجها وحطها بضاعة مخزنة برأس مال مجمد قبل ما يجي زبونها، فإتس كوست. الكوست عمين بينعكس على الكاستمر، صح؟
الكلفة عليه انت بتمسك كيف تحط البرايس تبعك؟ بتحسب الكلفة عليك وبتضيف البروفيت مارجن وبتبيعي. كل ما قللت الكوست على نفسك قللت الكوست على الكاستمر او قللت البرايس للكاستمر. اوكي؟ فكل ما تشاطر الاورجنايزيشن وقللت الكوست تبعها، حتى لو كل اورجنايزيشن يربح نفس الربح نفس البروفيت مارجن، بتصير المنافسة بيناتهم مين بده ينتج او يعطي الكاستمر البضاعة باللوست كوست. اوكي؟ وهون بيجي دور الاي تي. دور الاي تي تساعد الاورجنايزيشن تنزل الكوست على حساب الجودة؟ لا، مش على حساب الجودة، على حساب الويست ريسورس. انا لانه في عندي ستوك قاعد بخزن زيادة I am operating at this point. إذا قدرت somehow to manage the supply chain بطريقة أنتقل من هون لهون، هل خسرت إشي من الجودة تبعتي؟ لا، بس زدت الإفشنسي وبالتالي قللت الكوست، وبالتالي لما الكوست صغير تبعي أضيف له المارجن أوف بروفيت، صرت أنا أقدر أنافس أحسن من غيري، صار البرايس تبعي أقل. ماشي الحال؟ كيف الفكرة؟ فالسيفتي ستوك بتضيف علينا كوست، وهيك كانت الترند. إحدى المشاكل كانت موجودة كمان بالسبلاي تشين زمان ما يسمى بالبول ويت افكت. Demand for product gets distorted as it's estimated by successive members in supply chain, causing excess stock filling of inventory, warehousing and shipping costs. شو معناها؟ طيب مرة المرة شو حكينا؟ التريجر اللي بيخلي السبلاي تشين كله يشتغل بإيد مين موجود؟ بإيد الكونسيومر، آخر واحد من تحت. هذا بس عنده input وبروسيسنج، ما عنده output، ما بيعطي لحدا، ياخذ البضاعة ويستهلكها. اشتريت أنا أكل، اشتريت لبس، اشتريت سيارة، ظلت يسوق 3 فحطة، فورمات خلص الكونسيومر يستهلك. كل هذول الناس على أي أساس بينتجوا؟ على أساس إن الكونسيومر قاعد يستهلك. إذا الكونسيومر وقف كلهم بوقفوا. ما بتعرف الشغلات هاي. 9/11 لما صار بأمريكا 9/11 صار في رعب كل أمريكا. شو ترتب على الرعب؟ إنه الناس كلها قاعدة في بيوتها. شو يعني تقعد ببيوتها؟ بيتك ما بتصرف. بتشتغلوا بس ما بتصرف. يعني أنت ما راح تروح على المول تشتري ولا تروح على المطعم تاكل. بمعنى consumers they stopped consuming. When the consumers stopped consuming كل السبلاي تشين وقف. يعني هذا المطعم اللي بطل الناس يجي ياكلوا فيه له سبلاير للخضرة للحمة وللمعدات كلها. ما دام توقف شغلك كل شغل السبلاير وقف. السبلاير شو لهم؟ سبلاير. شو بصير بشغلهم؟ بوقف. السبلاير لهم سبلاير كله بوقف، لانك انت بطلت تاكل بالمطعم. قيس الحكي على اي نوع من البزنس. شو طلع بوش حكى لهم؟ قالوا كلمة واحدة على التلفزيون go out and shop. هاي كلمته للشعب الامريكي، مش لا تخافوا لا مش عارف شو سوف نقتلهم، غير عن الحكي هذا. قال لهم go out and shop، اطلعوا واشتروا. ليش؟ تتريجر consumption، لأن الاقتصاد الأمريكي وقف. اطلعوا واشتروا يا جماعة عشان كل ما راح يشتغل. من الزمن. لا شو المنعين خوف من الرماتنا. مش في تفجير، في إرهابيين، في إلى آخره. شو بعرفني أنا هسه أروح على المول هذا يصير في تفجير. أنا كنت
موجودة. كمان ضبيت الدائرة بس مشان الشوبينج عشان يقولوا ايوه شفناه كان ما لقيناه. اوكي فعارفوا خافوا انه يعني تروح على محل حتى على المباراة هم وين بفجروا المحلات اللي فيها ناس تروح على محلات. طيب الآن كل هذول الجماعة بينتجوا بناء على الاكسبكتيشنز تبعتهم عن الكونسيومر قديش بده يستهلك. فالبول ويب افكت شو معناته؟ انه اول واحد هون تير 1 بالنسبه للكونسيومر راح يتوقع انه الكونسيومرز تبعونه سواء تبعون اعمار، طلب على اسمنت، طلب على اكل، طلب على ملابس، على صوبات، على معدات whatever، راح يتوقع شيء عن الكونسمشن. هذا التوقع راح ينتقل للي بعده، راح ينتقل للي بعده، راح ينتقل للي بعده. It's a very common phenomenon انه لما الناس ينقلوا بالحكي information لبعض شو بصير فيها؟ شو فيها distortion، تحريف. مش شرط التحريف يكون مقصود بمعنى انه انا بدي اخرب المعلومة. الديستورشن بيجي من انه انا سمعت شغلة من باب الاحتياط، يعني سمعت انه الديماند 100 قطعة بقول من باب الاحتياط 110. هسه لما يسألوني بقول 110، فبيجي اللي وراي بيقول من باب الاحتياط 120، تنتقل للي وراي 120 من باب الاحتياط 130. لاحظ انه ال100 صارت 130. كل ما طلعت بالسبلاي تشين المعلومة شو بصير فيها؟ تزيد قاعد. بالاخير لما توصل السبلاي تشين طويل يطلع انه هالقد ضعف الديماند. فاخر واحد شو بده ينتج؟ ضعف الديماند، بده ينزل البرودكشن داون ذا ستريم. بالاخير لما يوصل على داون ذا ستريم هون، هل راح البرودكشن كله يستهلك؟ لا، ما عليه ديماند، راح تضاعف تضلها مش مبيوعه. صح؟ هذا الحكي كويس ومش كويس؟ كويس، كلهم خرب بيتهم. هذا بنسميه البول ويب افكت. demand for product gets distorted، بمعنى مش البرودكت نفسه gets distorted، information. demand is an information. هاي الانفورميشن gets distorted as it is estimated. احنا لما شغله تكون بعدها مش صايره نعملها estimation، توقع. by successive members، successive متوالين in the supply chain. كل واحد قاعد يعمل estimation، والاستيميشن فيه percentage of error، فبيبدأ الايرور يكبر. كل هذا الحكي شو برتب بالاخير؟ رتب كلف. لانك انت قاعد تعمل السيفتي ستوك based on wrong number. فانت